بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد ما شاء الله الله وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد ما شاء الله. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد ما شاء الله. Kevin markanya warga bisi. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد فك رقبة ما شاء الله ما شاء الله. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما الله أحسن. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي
بسم الله الرحمن الرحيم